جون دي ريكفيلر، واحنا دلوقتي في الولايات المتحدة في القرن ال19. وريكفيلر وقتها كان عنده مشكلة كبيرة، إنها الثورة الصناعية والتوسع الصناعي، وهو عنده إمبراطورية تكرير نفط ضخمة، بس ما عندهوش عبيد كفاية يدوروا عجلة الإمبراطورية ديت ويشغلوها. على عكس دلوقتي، انت لو عايز 2 يشتغلوا معاك هتكتب بوست على النت وتسوقه ب50 جنيه وهيجيلك 10,000 CV تختار منهم ال2 اللي يعجبوك. إنما وقتها أمريكا كانت لسه مستعبدة، ومعظم الأمريكان كانوا فلاحين وبيشتغلوا في الأراضي الزراعية وما يعرفوش غيرها. ما كانش فيه نظام تعليمي، كان آخرهم اللي بيتعلموه في البيت والأرض والدروس الدينية في بيوت العبادة وبس. ما كانوش يعرفوا يعني إيه يشتغلوا في مصانع أو يدوروا ماكينات ضخمة، ولا حتى كانوا مؤهلين إنهم يشتغلوا بنظام ومواعيد دخول وخروج. فمن هنا أنت محتاج تبتكر نظام جديد تعلم بيه العدد الضخم ده على نطاق واسع، عشان بعد كده ييجوا يشتغلوا لحسابك ويدوروا عجلة الإنتاج. بس بشكل ما مش عايزين نعلمهم كل حاجة. ما هو خلي بالك، المعرفة أخطر سلاح على وجه الأرض، وعشان كده كانوا مش مصرحين نهائيا للعبيد إنهم يتعلموا القراية والكتابة. هتعلمهم زيادة عن اللزوم، هيبقوا مثقفين وهيعتمدوا على نفسهم، هيبقى عندهم طموح وهيبدأوا يفكروا في نفسهم وطموحاتهم، وينتهي بيهم الأمر بمنافسين ليك في السوق بدل ما يبقوا عبيد عندك بتستحوذ بيهم على السوق. فاحنا هنعلمهم بس اللي احنا محتاجينه، ومش هنديهم كل حاجة، وده عشان يفضلوا تحت طعنة ويدوروا عجلة إنتاج إمبراطوريتنا الضخمة، وفي نفس الوقت يبقى مرسوم على وشوشهم ابتسامة الجود بوي الجميلة. فإيه بقى اللي ريكفيلر عمله؟ أول حاجة عملها، فتح مؤسسة مجانية للتعليم كأول خطوة في النظام التعليمي الأمريكي عشان يساعد الأطفال. وكل اللي انت محتاجه بس إن وانت نازل الصبح تعدي على المدرسة، تسيب عيالك في ذا أمريكان بابليك سكول المجانية تحت رعاية شاملة ممولة من الراجل العجوز الطيب جون دي ريكفيلر. طبعا قدام العالم ريكفيلر هو الملاك اللي بيعلم الأمريكان الغير متحضرين الجهلة المساكين، وبيحارب البطالة وبينتشل الناس من الضلمة للنور. بس من ورا الستارة أنا وانت عارفين اللي فيها. وفي نفس الوقت اللي بيتغير فيه منظور الأهالي عن التعليم المجاني، وملايين من الناس يبدأوا يثقوا فيه ويسيبوا عيالهم بالساعات عندك في المدرسة. من هنا هتبدأ إنك تضحك عليهم وتدخلهم في إطار خدمتك، بس واحدة واحدة من غير ما يحسوا. ومن أول سن 8 سنين ل 12 سنة هو ده السن المطلوب عشان تعرف تمسك دماغه وتملاها بكل حاجة انت عايزها تساعدك كجون دي ريكفيلر في الإمبراطورية بتاعتك. وده عشان بقى عندك الوقت الكافي انك تخليهم بالظبط زي ما انت عايزهم، مش زي ما هم عايزين. بقى عندك مساحة كاملة مبني حواليها سور تقدر تقرر فيها ايه اللي يتعلموه وايه اللي ما يتعلموهوش. بقى عندك الحاجة اللي عن طريقها تقدر تخليهم يشوفوا العالم زي ما انت عايز توريه لهم. بقى عندك السلطة الكاملة انك تخليه يخاف وما يتحكمش في قراراته ويبقى مطيع. وبقى عندك الأولوية اللي تخليه ما يجريش ورا أحلامه وينسى طموحاته ويبقى أقل من المتوسط. وفي الآخر بقى عندك المدرس اللي لو ما سمعش كلامه أو اداله درجة وحشة يبقى انت مفقود الأمل فيه. وهي دي الطبخة الوحيدة اللي تقدر تطلع بيها عبيد مطيعين، وفي نفس الوقت عجلة الإنتاج تفضل دايرة. And guess what؟ الطبخة نجحت وطعمها كان حلو على لسانهم. وكل ما توسع نطاق التعليم المجاني، كل ما هتحل مشكلة نقص العبيد في إمبراطورية جون دي ريكفيلر على المدى الطويل. ومن هنا كل جيل جه بعدها بقى يروح المدرسة وفي اعتقاده إنه هيروح يتعلم الحاجة اللي بيحبها وينمي شغفه. بينتهي بيه الحال بعد كام سنة وبشكل ممنهج إنه يبقى العبد المطيع الجميل اللي هيروح يشتغل في مصنع ريكفيلر، واللي ابتسامة على وشه حتى لو مزيفة، يا إما ملوش في الطيب نصيب. If you look at school, it's opposite of what it takes to be successful in real life. Don't make a mistake. Do as you're told. Take tests by yourself. Don't cooperate. Do it by yourself. Do it on your own. And there's only one right answer. No, there's tons of answers to a problem. So you come out of school scared to death of making a mistake. You do everything on your own. You don't cooperate. There's no synergy. There's no brainstorming. And there's only one right answer. Everybody wants to get the right answer. And I think, unfortunately, like a lot of education is very vaudevillian. You've got someone standing up there kind of lecturing at people, and they've done the same lecture 20 years in a row, and they're not very excited about it. And that lack of enthusiasm conveyed to the students, they're not very excited about it. They don't know why they're there. Like, why are we learning this stuff? We don't even know why. واللي الابتسامة على وشه بيبدأ يدخل مثلث الرأسمالية، ومع الوقت يبقى عبد الدرجات. Slaves. Why is all look so depressed? وده الأسلوب اللي ماشيين بيه لحد اللحظة الحالية في النظام التعليمي على مستوى العالم كله، لحد ما بقى من الطبيعي إن الناس في مسيرة حياتها ما تمشيش ورا شهاداتها، عشان عارفين إنها مضيعة وقت ومش هتأكلهم عيش، عشان النظام اللي مبنية عليه المؤسسة كلها حرفياً توكسيك. اوريكم هما بيدونا دروس ايه وقولوا رايكم. يعني المفروض ان ده هيعلمنا. انا مش عارف ازاي هما بيقولوا ان ده يعلمنا، بس قولوا شوفوا بنفسكم. كان بخيل عنده دجاجه. احنا المفروض نتعلم حاجه اسمها كان بخيل عنده دجاجه. وانا وانت وهم عارفين انها مبنيه على نظام توكسيك واتقفش خلاص وما بقاش له مصداقيه عند الناس. Our education system is predicated on the idea of academic ability, and there's a reason. The whole system was invented around the world. There were no public systems of education really before the 19th century. They all came into being to meet the needs of industrialism. بالظبط.
يعني احنا نظامنا التعليمي في العالم كله حرفيا بايظ عشان جون دي ريكفيلر كان محتاج يجند شوية عبيد. ومش بس ريكفيلر، دلوقتي كل الحيتان اللي في العالم من شرقها لغربها اللي صبوا مليارات في منظومة التعليم اللي احنا نعرفها دلوقتي هم نفس الناس اللي كانت نظرتهم نفس نظرة ريكفيلر للتعليم عشان تشغل لهم مصانع الأكل والزيوت والدواء وكل حاجة حرفيا. وزي ما قال جون دي ريكفيلر الصهيوني I don't need a nation of thinkers, I need a nation of workers. وده عشان قبلها كان اللوم بيقع على المدرس لو الحي اللي المدرسة فيه طلع منه جيل مش مظبوط. بس أول ما الصهيوني بدأ يضحك عليهم وياخد عيالهم وغير بيهم القاعدة، كل الأجيال اللي جت بعدها قلبت الآية وبقوا يلوموا الأهالي اللي في البيت على حساب الفساد اللي صنعته المدرسة عشان مصانع ريكفيلر اشتغلت خلاص وبقت تمام وبقى فيها عمالة بالزيادة. وعشان كده أنا عايزك تشد ظهرك وتركز معايا في كل اللي جاي، علشان ده الجانب الأسود من النظام التعليمي.